كتشوفوا هاد لا فيديو عيد مبارك سعيد باش ما تمنيتو يا ربي بالصحه والسلامه والهنا وكاع داكشي اللي كتمناو بخاطركم يا سيدي ربي، وان شاء الله يمشي علينا هاد الوباء وترجع الحياه كما كانت. قلت هاد النهار ندير لكم فيديو وكنشوف برا حيت كيبان لي الجو زوين هاد الصباح نتاع العيد صباح الشميشه وكلشي. هاد النهار قلت ندير لكم فيديو نشوفوا كي غادي ندوزو الاجواء نتاع العيد، وخا صراحه هنا في اوروبا ما كاينش شي جو نتاع العيد، ولكني غادي نشارك معكم داكشي اللي غادي ندير. وخليكم مع لا فيديو، ما تنساوش الا كنتوا اول مره كتشوفوا هذه القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس وتخليوا لي لايك وقولوا لي كي داز عيدكم، شنو درتوا في الاجواء نتاع العيد. كل وحده تكتب لي كي داز عندها العيد، مع العلم هذا العام العيد بنكهه خاصه. كل وحده تقول لي شنو دارت في العيد ديالها وكيفاش دوزاتو، واش دوزاتو مع العائله، دوزاتو بوحديتها. هنا في اوروبا بالنسبه للناس اللي في فرنسا عندنا الحق نخرجوا، ديكو انا غنمشي عند عكوزتي. وكاين اللي يكونوا يمشيو عند مواتهم اللي حداهم كل شيء، عندكم الزرع. والناس اللي في المغرب قال لك ما عندهمش الحق يخرجوا. نتمنى العام الجاي ان شاء الله يكون احسن بكثير يا ربي، ويكون مشى هادشي كامل ويبقى غير ذكرى كنعاودوها. وهنا البنات درت مسيمنات عجنتهم باش نفطروا بهم في الصباح نتاع العيد. درت غير ربعة بما انه درت واحد البلاطو نتاع الكاطو، درت بغرير اللي غتشوفوه من بعد. ومن بعد كنمشيو نعاودو الفطور عند عكوزتي، يعني غير باش نديرو الجو والحس تاع العيد في الدار وصافي. وهنا البنات شادين الطريق ماشيين عند عكوزتي، باش نفطروا ونعاودوا معاها الفطور ونتغداو، ومن بعد غادي نخرجوا غادي نديكم معايا ان شاء الله. وسمحوا لي ما غنقدرش نصور لكم عندها بوغ لا سامبل غيزون كنحشم نهز التليفون قدامهم كاملين ونبقى نصور. يعني كيدوز داكشي عائليا ما كنقدرش نصور. وخليكم معايا غادي تكون واحد خرجه زوينه مور الغدا. صافي خرجنا من بعد ما تغدينا عند عكوزتي، الصراحه ارتاحيت منين خرجنا، حيتاش ملي درنا الحجر الصحي ما خرجش، هذه اول مره غادي نخرج. وغادي نخليكم البنات مع هاد المناظر الزوينه ما غنهضرش.